السلام عليكم. بزاف اختي. صحة فطركم. الله يحفظك اختي، مرحبا بك اختي، الله يحفظك. حبيت برك نسقسيك. تسقسي غدا غنديروا الاربع يوم تسقسيه. واش جاك على الجزائر؟ حنا ال président تاعنا عبد المجيد تبون هو اللي ما حبش يروح. علاش راكم محرحرين من الرئيس تاعنا ومحرحرين من البلاد تاعنا؟ راهي وقفت لكم في القرجومه. تنوضوا بينا، ترقدوا بينا، تفطروا بينا، تسحروا بينا. خوتنا حنا غير واحد الزف. لا لا، بصح نسقسيك انت وكما ديرش ال live على الجزائر، عباك بلي ال live تاعك ما يطلعش. ما يطلعش ولا ما يطلع. راهي حكمتكم القنطة علينا، وش بيكم؟ حطوا شوية رجليكم في الماء بارد. سبحان الله، هذا رمضان، خافوا ربي، راكو ترقدوا بينا وتنوضوا بينا، سيادكم الجزائر. زي الرئيس عبد المجيد تبون أعظم رئيس، ورئيس على رسانكم كامل العرب، حبة من حبة وكره من كره. الجزائر شوف الجزائر بعيدة عليكم، ما تلحقوناش والله، ما تلحقونا. شوف صح جينا بصح والله ما تلحقونا. راهي القنطة، راكو تصفارو وراكو تخضارو. واش بيكم؟ شوف حنايا، شوف حنا علاش رانا نرقدو بيكم ونوضو بيكم؟ لا. لا لا، ما تخلونا tranquille، قيلونا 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 بركا ما تهضروا علينا. لا ما يمكنش. حتى رمضان ما طلقتوناش. لا ما نطلقوكمش، حنا غايرين منكم. يا سبحان الله، حنا رانا عايشين حياتنا. حنا عندنا رئيس، احسن رئيس في العالم العربي، في افريقيا. اتفق معك. يا يما على القنطة اللي جايتكم من الجزائر، راكو حابين تطيحوها. والله ما تطيح. شوف عندها شعب وعندها جيش وعندها رئيس تاج فوق ريسان كاع العرب. بالراحة. راهي القمطة من راكو تتقاطروا، راكو تتقاطروا. يا سبحان الله، راني نشوف فيك راك على بالك الليل مع النهار ترقد بينا، خاصة الدوش ما تدوشش بينا.